مفيش حد فينا ما بيحبش القراقيش او المنين، سواء مع شاي او حته جبنه. طب النهارده بقى هنعملها بطريقه سهله وبسيطه، وعايزه اقولك من غير خميره ولا تخمير. القراقيش عامه او المنين مجرد ان احنا بنلمه، والاسهل من كده كمان ان احنا مش هنخمره، هنشكل ونسوي على طول. بس الاول ما تنسينيش باللايك والسبسكرايب للقناه وتفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك. يلا بينا ندخل على المقادير. معايا هنا 3 كوبايات ونص من الدقيق، وطبعا نخليهم نخله حلوه. حطيت عليهم ذره الملح العاديه او المعتاده لاي حاجه بنحط فيها دقيق، وبقلب الملح كده مع الدقيق كويس قوي عشان الملح بتاعي يختفي. وبعد كده احط 4 معالق كبار من السكر، وما تستكتريش السكر، هو السكر كده حلو قوي عشان وانتي بتاكلي القراقيش، حتى لو هتاكليها من غير اي حاجه معاها، من غير جبنه من غير شاي، تحسي كده ان اللقمه في بقك مسكره وطعمها حلو. هقلب السكر بقى حلو قوي، والمكون بقى بديل الخميره بتاعتنا هو البيكنج باودر. هحط معلقه كبيره ممسوحه، وخلي بالك ممسوحه، معلقه كبيره ممسوحه من البيكنج باودر، وهقلب كل ده مع بعضه. طب بجد والله هتجربي الطريقه دي، واللي هياكلها منك استحاله يعرف ان انتي مش حاطه فيها خميره، عاملاها بالطريقه العاديه التقليديه بتاعتها. معايا بعد كده كوبايه بقى من الماده الدهنيه. الماده الدهنيه دي انا مقسماها ما بين الزبده والزيت، تقدري تحطي سمنه وزيت او زبده وزيت براحتك خالص، وتقدري كمان تستخدميها كلها زيت بس، او قصدي سمنه بس او زبده بس بصراحه الزيت بيديها قرمشه حلوه قوي، فانا بحب ان انا اعمل الميكس ده. بس مش هتبقى حلوه خالص بالزيت بس، يعني لازم تخلي كده ميكس ما بين السمنه او الزبده مع الزيت. عايزه بقى تاخدي القراقيش بتاعتك ناعمه وحلوه قوي، تبسيها حلو قوي، يعني ما تخليش الدقيق الابيض ده لسه موجود وظاهر. كل ما هتبسي العجينه او تبسي الدقيق بتاعك حلو بالماده الدهنيه اللي انتي حطاها، هتاخدي قراقيش ناعمه ودايبه. عارفين القراقيش اللي بتبقى من بره مقرمشه كده، بس وانتي بتاكليها تحسي ان هي بتدوب في بقك؟ هو ده بيجي من البس حلو قوي، يعني ما تخليش دقيق ابيض باين معاكي خالص. وبعد ما تبسي الدقيق بتاعك حلو، اللي هو تمسكي كتله كده من الدقيق تضغطي عليها تكون زي كورة في ايدك، واول ما تتكي عليها بصبعك تتفرفت كده. هو ده القوام اللي انا عايزاه، ان الدقيق بتاعي كله يتشرب من المادة الدهنية اللي احنا حطيناها. انتي لسه ما حطيتيش اللايك، فيلا انزلي حطي اللايك وتعالي بقى تاني نكمل الفيديو. بعد بقى ما خلاص اتبست العجينة حلو كده واديتها وقتها في البس، بصي العجينة عاملة ازاي. هجيب بقى، احنا طبعا مش مستخدمين خميره، فمش هنحتاج ميه دافيه، احنا هنحتاج ميه من الحنفيه عادي خالص، وننزل بالتدريج واحده واحده. انا نزلت الاول بنص كوبايه، وزي ما قلنا في اول الفيديو ان المنين او القراقيش مش بيتعجن، زيه زي البسكوت بالظبط بيتلم، بس ممكن اتك عليه شويه وانا بلم العجينه فيه. غير البسكوت بنتعامل معاه بطراطيف صوابعنا، ده ممكن يستحمل شويه ان انتي تعجني فيه، بس مش عجن شبه القرص، يعني مجرد ان انتي يعني وانتي بتلمي زي ما انتي شايفه كده، بالراحه كده واحده واحده. طول ما العجينه مفرفته معايا فهي محتاجه ميه، هفضل بقى ازود الميه واحده واحده بالتدريج لحد ما العجينه تلم معايا، وفي نفس الوقت العجينه تبقى طريه. بس خلي بالك على الميه تزيد منك، عشان الماده الدهنيه اللي احنا حاطينها كميه محترمه، فلو الميه زادت منك هتلاقي ان العجينه سابت كده وبقت حاجه كده ما بتتلمش. فخلي بالك واحده واحده، انزلي بالميه بتاعتك بالتدريج لحد ما العجينه تتلم، وفي نفس الوقت تبقى طريه، تيجي تمسكي قطعه فيها كده تبططيها العجينه طريه ومش مشققه، تبقى حاجه كده عامله شبه الملبن، بس في نفس الوقت ما بتلزقش في ايديكي. بصي بقى هنا العجينه اتلمت معايا، والحاجات البيضه اللي بتظهر في العجينه دي من الميه اللي احنا بنزودها. كل ما هتقلبي في العجينه الميه دي هتروح، او اللون الابيض ده هيروح. دول اخر بق انا حطيتهم. هي تقريبا العجينه بتاعتي اخدت مني كوبايه الا ربع من الميه، بس برضو ده مش مقياس، كل دقيق عن دقيق بيختلف، فانتي انزلي بالتدريج واحده واحده لحد ما العجينه بتاعتك تستك. فبصي بقى العجينه نضفت من الطبق، العجينه مش مفرفته معايا، العجينه ملمومه كده على بعضها. وتعالي ناخد قطعه كده نشوفها ونختبرها. احنا بنختبر العجينه بتاعتي. بصي باخد قطعه كده، بصي العجينه ناعمه ما فيهاش تشققات، طريه مش مفرفته، تحفه. زي ما قلنا احنا طبعا شغالين بالبيكنج باودر. طب تعالي بقى نشكل بسرعه. خدي حته كبيره كده محترمه من العجينه، يعني على 3 مرات كده هتخلصي الكميه دي. هاخد يعني اخدت حته حلوه كده، حننتها كده بين ايديا، طريتها بين ايديا، وبعد كده هعملها رول زي ما انتي شايفه كده. اهم حاجه بقى هنا، بعد ما عملتها رول بططتها بكف ايدي كده زي ما انتي شايفه اهو، بتك عليها ببطن ايدي او بكف ايدي كده، ان انا افردها، وبعد كده بسوي الوش بتاعها عشان تطلع بعد السوا شكلها حلو كده.
عايزة عندك اللي هي النشابة الصغيرة دي، تقدري تمشي عليها النشابة الصغيرة عشان تطلع لك الوش بتاعها مستوي اكتر من كده. باخد بقى الاطراف، بعمل حتة مايلة كده من الطرفين، ومن فوق بسويها كده، بقطع كده كل الزيادات دي عشان يبقى شكلها حلو وتبقى كلها ايه مقاس واحد. بشيل الاطراف من الجنبين ومن فوق ومن تحت، وبعد كده هجيب بقى السكينه بتاعتي، انا السكينه العاديه بتاعتي خالص، وببدا اقطع. العرض بقى بتاعها زي ما انت عايزاها عريضه، عايزاها رفيعه، براحتك. بس اهم حاجه بقى وانت بتيجي تبططيها، ما تخليش المنين او القراقيش تخينه او سميكه، لان رغم ان احنا مش حاطين خميره، بس احنا حاطين بيكنج باودر، وده هيخليها تنفش لفوق. فخلي بالك عشان ما تبقاش هي سميكه انت مقطعه تخينه، وتخش ساعه السوا ترتفع اكتر، فيبقى حجمها مش حلو. لا، خلي الحجم وسط كده، لا هي رفيعه قوي ولا هي تخينه قوي، الحجم المعقول ده. قطعت بقى، بصي الرول اتقطع في ثواني. هرصه بقى في الصينيه عندي، والصينيه اللي انا هرص فيها مش مدهونه اي ماده دهنيه، الماده الدهنيه اللي في المنين كافيه قوي، مش هحتاج ان انا ادهن الصينيه بتاعتي اي ماده دهنيه. هرصهم، وما تقلقيش حتى لو زنقتيهم في بعض اكتر من، يعني انا سايبه فراغ بسيط، انتي هتشوفي بعد السوا هيطلعوا في نفس مكانهم، هما بيرتفعوا لفوق، بس مش بتريح ولا بتفرش ولا اي حاجه، الارتفاع كله بيبقى لفوق كده، فمش لازم تسيبي فراغات كبيره قوي بين كل واحده والتانية يعني. وما تقلقيش مش هيلزقوا في بعض ومش هيحصل اي حاجه. تعالي بقى بصي الكميه كلها، دول من 3 كوبايات ونص من الدقيق، عملوا لي كميه حلوه قوي من القراقيش او من المنين. ولازم اعمل قرصايه، لازم كل ما اعمل قراقيش اعمل قرصايه كده عشان بحبها قوي. هندخلها بقى ونسويها ازاي؟ دخلتها على درجة حرارة 160 على الشبكة، ومسخنة الفرن من قبل ما ادخلها، وبسيبها بقى كده، وبشغل المروحة واسيبها لحد ما تاخد اللون الحلو. ما عندكيش مروحة واخدت اللون حلو من تحت، خلاص شغلي لها الشواية حاجة بسيطة على نار هادية عشان ما تاخدش لون غامق معايا، لحد ما تستوي وتطلع مقرمشة زي ما انت شايفة كده. بصي من جوه رهيبة ومن بره مقرمشة واتبست حلو قوي، فبتدوب في بقك. يلا بقى حضري كوباية شاي بلبن واعملي الوصفة دي، وهستناكي ترجعي تقولي